السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دايما بتواجهك مشكله لما تيجي تجيب الباور سبلاي، ما بتبقاش عارف تجيب باور سبلاي 500 واط ولا 700 واط ولا 900 واط ولا كام واط بالظبط. ففي الفيديو ده انا هوريك افضل واسهل طريقه تعرف بها انت محتاج باور سبلاي كام واط للتجميعه بتاعتك. وبدون كلام كتير خلينا نبدا بعد الانترو. طيب اولا انا مش هدخلك في تفاصيل كتير ومش هقعد اقول لك جيب البروسيسور وشوف البروسيسور بياخد كام واط والبيك بتاعه كام واط والحوارات دي كلها. ببساطه جدا انا هخليك تخش على موقع تعمل لك الليله دي كلها. فخلينا نفتح كده المايكروسوفت ايدج بتاعنا، وبعد ما نفتح المايكروسوفت ايدج عايزك تخش على الجوجل وتكتب بي كوايت. تمام، يعني اول حاجه هتظهر لك كده، وبعد كده هتختار اول لينك يظهر معاك بالشكل دوت كده، هتدوس عليه بالشكل دوت كده وهيفتح معاك بالشكل ده بسيط جدا. وبعد كده هتروح على السيرفيس تولز، وبعد كده هتختار البي اس يو او الباور سبلاي كالكوليتور او اللي هي الحاسبه بتاعت الباور سبلاي. وهنا يا عزيزي المشاهد الموضوع هيبقى سهل جدا. فهتنزل تحت كده شويه، ببساطه جدا انا عايزك تختار امكانيات التجميعه بتاعتك او مكونات التجميعه بتاعتك. زي ما انت شايف هنا هتختار اول حاجه عندك البروسيسور، فانت تختار مثلا البروسيسور المانيفاكتشر بتاعه انتل ولا اي ام دي. فانا مثلا هختار انتل. تمام، وانت ده كله بتعمله حسب التجميعه بتاعتك، يعني مش شرط ان انت تعمل زي، لا انت بتعمل حسب التجميعه بتاعتك. فزي ما انت شايف ال جي هنا هنختار مثلا 1700 اللي هو الجيل ال 12، وبعد كده الموديل اللي هو بقى اي 3 كام والحاجات دي كلها. فنختار مثلا اي 3 الجيل ال 12. ولو انت لقيته بالاسود كده معناه ان هو مش متوافق عنده يعني، او مش متوافق في السايت، فاحنا مش محتاجين اصلا السايت في اي حاجه، ولكن احنا عايزين بس نعرف نجيب باور سبلاي كام واط. فزي ما انت شايف انا نختار مثلا 12 اي 3 12100 اف اللي هو ما فيهوش كارت شاشه او ما فيهوش كارت شاشه داخلي. والاوفر كلوكينج طبعا انت مش هتعمل اوفر كلوك للاي 3 طبعا، فيعني مش هيبقى في اي 3. لو انت هتختار الاي 7 12700 كي مع بورده بتدعم الاوفر كلوك ممكن تخليه او سي فيرجن، او لو انت بتحب الاوفر كلوك برضه هتختار اللي انت بتعمل اوفر كلوك للمعالجات. ولكن الاي 3 12100 اف ما اظنش ان انت هتعمل له كسر سرعه نهائي. وبعد كده هتخش على جزء السيستم بالشكل دوت كده، هتلاقي حاجه اسمها الساتا والبي اي تي اي. البي تي اي دي الوصله بتاعه الساتا بتاعه ايام الزمان، او وصله الداتا اللي كانت شبه المشط دي. فالوصله دي انقرضت محدش بقى يستخدمها دلوقتي، فدي سيبها صفر زي ما هي كده. ولكن الساتا دي مثلا تختار عدد الهاردات اللي عندك اللي هو الاتش دي دي بالتحديد. فمثلا هنقول اللي انت معاك 4 هاردات في التجميعه، والرامات مثلا هتقول اللي انت معاك مثلا 3 او 4 رامات، فنختار مثلا ان انت معاك 4 رامات. والام 2 اس اس دي هنختار مثلا ان انت هتشتغل ب 2 ام 2. زي ما انت شايف انت بتعمل الحاجات دي حسب التجميعه بتاعتك، يعني مش شرط اللي انت تعملها زي حسب التجميع. وهنيجي لكارت الشاشه او نقطه كارت الشاشه، هتختار مثلا عدد كروت الشاشه اللي عندك 1 ولا 2. وبعد كده هتختار الماركه بتاعته، هنختار مثلا نيفيديا. تمام، وبعد كده نختار مثلا جي تي اكس 1660 سوبر اي حاجه، خلينا مثلا نختار ال 1660 سوبر. وهتختار مثلا لو انت حابب تعمل اوفر كلوك لكارت الشاشه دوت، او انت معاك فيرجن فيها او سي فيرجن اللي هي النسخه اللي معمول لها كسر سرعه من المصنع ذات نفسه. فمثلا خلينا نقول اللي انت معاك الاو سي فيرجن. تمام، ولو انت معاك هيفلي اوفر كلوك دي لو انت هتعمل كسر سرعه للكارت الشاشه بتاعك. تمام، فاحنا هنسيبها على الاو سي فيرجن عادي جدا. وبعد كده هتختار المراوح بتاعت الكيسه بتاعتك او المراوح اللي في التجميع عندك. فنختار مثلا اللي انت عندك 3 مراوح قدام مروحه ورا اللي هي 4 مراوح، او ممكن 3 مراوح قدام مروحه ورا مروحتين فوق، فهيبقى معاك مثلا 6 مراوح، معاك لحد 8 مراوح يعني. هنقول 6 مراوح يعني ايه، مزودين الدنيا زي الفل. والووتر كولر طبعا لو انت معاك ووتر كولر او ووتر كولينج هتختار مثلا الووتر كولر فيه كام بامب 1 و3 فانات، ولا 2 بامب وفيه 3 فانات، وهكذا يعني حسب، مش شرط الماركه ولكن حسب الووتر كولينج بتاعك بيتكون من كام حاجه او من كام قطعه. وعامه الووتر كولينج فيه بامب والفانز، ودول اهم قطعتين فيه، فتختار حسب الووتر كولر بتاعك. ولو مش عارفها خش على الموقع او السايت بتاع الووتر كولر وهتلاقي فيه كاتب لك المعلومات دي كلها. وبعد كده هتختار اليو اس بي 3.2 جين 2 دوت از يوزد فور باور ترانسميشن. فهتختار نو، سيبها نو عادي جدا يعني، ده لو انت بتحب تستخدمه كباور او اللي انت تشحن بيه والحاجات دي كلها، ولكن احنا مش هنستخدمه. وبعد كده هتدوس على كالكوليت، وبعد ما تدوس على كالكوليت هتطلع شويه كده فوق هيقول لك انت محتاج باور سبلاي كام واط. زي ما انت شايف هنا هو كتب لك اللي انت محتاج باور سبلاي 350 واط، انت مش محتاج ازيد من كده. فكل التجميعه دي محتاجه باور سبلاي 350 واط. فزي ما انت شايف هنا مثلا لو انت عايز تلعب في المنطقه السيف زون هتجيب باور 500، فهيبقى كويس معاك، هيمشي الدنيا زي الفل. انا عن نفسي لو انت طلعت لك معاك اي نتيجه تانية، مثلا طلعت لك مثلا 550 ارقام كده 496 والحاجات دي كلها، انا عن نفسي بفضل ان انت تعمل حاجه اسمها 20% سيف زون كده، اللي هو 20% زياده على الباور اللي هو مديهولك. يعني بالمعنى الاصح خلينا ناخد 350 واط دوت ببساطه جدا ونضربهم مثلا في 20% على 100%. تمام، فانت محتاج 70 واط زياده. فبالمعنى الاصح هتزود 350 زائد 70
يبقى انت السيف بتاعك او الباور سبلاي اللي تجيبه عشان الدنيا تبقى معاك في السريع وما يحصلش معاك اي مشاكل 420 واط. ال 500 واط مش هيقول لا معاك، ال 700 واط مش هيقول لا معاك، ولكن ال 500 واط هيبقى كافي جدا للتجميعه بتاعتك وهكذا. فخلينا مثلا نغير التجميع هنا، خلينا مثلا بدل الجي تي اكس 1660 سوبر خلينا نجيب مثلا الجي تي اكس 970، لان الجي تي اكس 970 كان بتاعي بيسحب واط اكتر من ال 1660 تي اي اللي هو السوبر. فزي ما انت شايف هندوس على الكالكوليت، وزي ما انت شايف ان 970 فئه الكروت الشاشه بتاعت انفيديا 970 بتسحب جامد قوي في الوات او عاليه جدا في استهلاك الطاقه. زي ما انت شايف هو جايب لك الماكسيمم هنا اللي انت هتحتاجه 476، فانت هتحتاج هنا باور سبلاي 500 واط. ولكن انا بفضل ان انت تعمل برضو زياده 20% احتياطي لما تيجي تجيب الباور سبلاي. فهناخد بس برضو نفس الكلام ال 476 واط دول وندخلهم كده عادي جدا في الكالكوليتر 476 ونضرب في 20% على 100%، يبقى انت محتاج 95 واط زياده. فهنقول اللي هم 100 واط، فهنقول ان انت محتاج هنا باور سبلاي 600 واط للتجميعه دي، وهيبقى كافي جدا للتجميعه بتاعتك. ويا عزيزي المشاهد دايما حاول ان انت تستنضف في الباور سبلاي، ما تبقاش جايب تجميعه ودافع فيها دم قلبك وتيجي تسترخص في الباور سبلاي اللي هو يعتبر اهم قطعه. خلي بالك ان الباور سبلاي بيعمل زي خط الدفاع الاول للجهاز بتاعك. لو اي لعبه حصل في الكهرباء، وبالذات اللي احنا في مصر عندنا الكهرباء بتقطع كتير ومش مستقره وهتلاقي لعب كتير في الكهرباء، فلازم تستنضف في الباور سبلاي وتشتري باور سبلاي يكون مضمون. وحته المضمون دي هنرجع لها في فيديو تاني، هنبقى نعمل فيديو ازاي تعرف الباور سبلاي بتاعك كويس ولا لا. فزي ما انت شايف لازم تستنضف في الباور سبلاي، لان زي ما قلت لك هو خط الدفاع الاول. لو حصل اي حاجه للقطع بتاعتك هو اللي بيشيل وبيحرق نفسه، او زي ما تقول بيموت نفسه، بدل ما تخسر حاجه في التجميع بتاعتك تبقى يعني مثلا زي كارت الشاشه، فهيبقى بالنسبه لك مشكله كبيره. حاولش ان انت تسترخص في الباور سبلاي، صدقني الباور سبلاي ما يقلش اهميه عن كارت الشاشه تمام حرفيا، لان هو اللي بيحمي لك كل قطع الهاردوير بتاعتك وبيحمي لك الجهاز بتاعك كله. فبدون كلام كتير يكون هي دي الحلقه بتاعتنا، حلقه بسيطه لذيذه ازاي تعرف التجميعه بتاعتك محتاجه باور سبلاي كام واط، وتكون دي الحسبه بس. وبعد كده ما تخش في تفاصيل كتير، يعني انت اي حد يقول لك انت محتاج باور سبلاي ارزع على طول، خش على الموقع بدون ما تقعد تخش بقى تشوف البروسيسور بتاعك بيسحب كام واط وكارت الشاشه اللفه دي تمام. فبدون كلام كتير يكون هو ده الفيديو بتاعنا. لو استفدت ما تنساش تعمل لي لايك وكومنت وسبسكرايب، وتكتب لي في الكومنتات محتاج ان انت نعمل اي حاجه كده غريبه في المستقبل، يعني اي حاجه يعني بص دلعني في الكومنتات. وبدون كلام كتير بيس.